هذا شربت بطيخ انا مسوي، وباعوا ايش راح اسوي بيه. مارسيل فتح الباب، تريدين شربت بطيخ؟ فتحيه فتحيه. اول شيء انت شربت بطيخ دراح منا. احلى كيكة بالتلفزيون. اوكي. ها مارسيل، هاك وينك؟ والله بدي ادور على الشمس. باعي هاي الكيكه شلون طيبة؟ جبت لي اياها؟ اي بس باع عليها. وصيكم يا موتي لا توصلون الخبر، لا توصلون الخبر، لا توصلون الخبر، ما اريد يقوم يبكي. شنو انت فكاهي؟ طبعا مارسيل كتلتني بهاي البنكه، والله العظيم كتلتني بهاي البنكه، موتتني بهاي البنكه. اليوم شو راح اسوي بيها؟ طبعا البارحة اشتريت هاي البنكه هي بالليل خطيه، ما ندري بيها. حكسرها. يا عسى ايش سويت؟ هاي ليش؟ هاي ليش؟ ايش بيك؟ هاي ليش؟ هاي ليش؟ بس كسرها ايش بيك؟ ليش شنو شو مسدك البنك؟ حسان شلون تهوى؟ ايش تسوي؟ يلا عادي عادي نشتريك واحدة غيرها. يعني ليش شنو السبب كسرتها؟ مو ضوجتني منها من الباب، اطلع وارجع تضايقني بالباب والله العظيم. صدق قاعد تحكي؟ اي والله والله. هاي سمني يسوي سوايتك. يلا ذبيه بالزباله.